السلام البنات، اليوم غنوريكم الطريقه كيفاش نصايبوا الدجاج على الاظفار ديالنا. انا صايبت هذوك 4 ديال الاظافر اخرين. انا غنوريكم غير هذاك الصباح كيفاش غادي نصايبوا. المهم غادي نحتاج واحد المبرد، غنحتاجوا الدجاج، غنحتاجوا البانسيو ديال الدجاج، غنحتاجوا البرايمر، هذا بايها ديال البونت، ونحتاجو الجولاك سوري صباغه بيرمانونت شويه حمر شويه روز وبيض، ونحتاجو هذوك السقاط ديال الضفار، ونحتاجو هذه، غنحتاجو مهم اول حاجه غنديروها غنلصقوا التيب، غنلصقوا داك التيب على الضفر ديالنا، وموراها نبردو الضفر ديالنا، نبردو هذاك التيب حتى يولي لاصق مع الضفر ديالنا، وكنمسحو بطبيعه الحال باكو. ودابا كنديرو داك البرايمر ديالنا، وموراه كنديرو هذاك هذا بونت ديال الضفار، بايها بونت حتى هو كيبروتيجي لنا الاطفال ديالنا. المهم غنحتاجو بنات طبيعي داك اللامبه، اما في لامب ولا يكون ليد لامب، ماشي مشكل اللي كاين. اول حاجه كنهز غير واحد شويه ديال الدجاج البنات، وكندير غير واحد الكوش رقيقه من فوق الضفر، بحال كندير غير لاباز في الاول، بعد باش موراها نهزو كميه اكثر. دابا كنديرو غير هكا رقيق، وكنديرو هكا بحال الباز، وكندخلو اللامبه وعاود كنهزو. دابا من نشوف كنهزو هذيك عاد كميه كبيره اللي كتكفيني الضفر كامل، وكنبقى نهبط كيف كتشوفوا معايا بحال هكذا كيفاش كندير. كنبقى نهبطها بشويه، لان ما خصش يكونوا عندنا واحد بحال كيجيو بحال شي حاجه بحال الهواء من الداخل فيهم، ما خصش يكون. ندوس على داكشي كنهبطوها غير بشويه، وكنقاد الجناب بطبيعه الحال كنقاد كلشي. من بعد كنديرها عاوتاني، كنشوف واش مقاد، كنديرها في اللامبه. دابا منين كنشوف كنبرد لا فورم ديال الضفر. انا بنات لصقت هذاك التيب، درت هذه الفورمه، يعني نتوما على حساب كل واحد الفورمه اللي بغى يديرها، يعني ممكن ماشي صعيب، اي حاجه بغيتو ديروها اي فورم ممكن. وكنبقى نبرد من الفوق من الجناب من الوسط، كنقاد هذاك الضفر باش كيجي شويه ماشي بومبي ماشي بلا، ولكن خصنا ضروري نعطيو له فورمه زوينه باش كتجي طبيعي بحال الضفر. كنبرد الجناب الفورمه كيف بغيتو، وهكذا كنوريكم كيفاش كندير الجاو. انا كنبردو بهذا لان داك الجنب ما بين اكريليك وما بين الضفر ديال اللحم ديال الضفر ضروري خصو يكون جاي هابط من تماك، على داكشي كنبردو بهذا، ولكن تقدروا ديروا حتى مرض عادي ماشي مشكل. دابا كنسولهم، كندير داك الطنجة داك السبونج باش كنحيد هذاك داكشي ديال المبرد، داك الشراطي ديال المبرد، ودابا كنحيدهم هذيك الغبره
كنمسحهم مزيان، تقدروا حتى تغسلوا يديكم عادي ومن بعد تمسحوهم بأوكو غير الضفار يعني كنقصد. ودابا غادي نجيبو هذيك الصباغه اللي وريتكم. هذاك اللون كيبان غوز ولكن هو راه ما بين الغوز وما بين الحمر، وكيجي شي شويه ترونسبارونت، ما كيجيش مغلوق على الظفر. انتم غادي تشوفوا معايا كيفاش. المهم كنصبغوا. هذا صباغه بيرمانونت اللي كتبقى مده طويله، يعني كتبقى مزيان مع اكريليك. هذاك الصباع الاخر ما غاديش نصايبوه بالابيض، بلون ابيض. دابا كنصبغ هذيك اليد كامله. دابا غندير الصباع الاخر باللون الابيض. وهكذا بعد ما صبغتهم كاملين كنشوف واش كلشي مقاد، كلشي مزيان. من بعد كنديرهم في اللامبا ينشفوا. كيف كتشوفوا انا درت 60 سكوند وعاود خرجتهم، وعاود خصني نعاود لهم مره ثانيه باش كيجي داك اللون. كيجيو هذاك هو نورمالمون كاع داك الصبايغ بيرمانونت خصهم تصبغوا 2 مرات كتجي زوينه، كيعطي اللون زوين. عاوتاني ملي كنعاود حتى الطفر كاملين 2 مرات كنديرهم ينشفوا، من بعد نعاود نوريكم شنو نديرو. دابا كنشدو داك الطوب كوط البنات، وكندير الطوب كوط غير هادوك الاصابع اللي صبغتهم بلون شويه احمر ترانسبارونت، احمر روز. احمر روز لان هذاك اللون كيجي شي شويه عطي غوز شي شويه احمر يعني، ولكن اللون انا كيعجبني زوين.
دابا كندخلو عاوتاني كينشفو داك الصباع اخر ما غندير شويه دابا ملي نشفو ليا الضفار ديالي البنات شديت واحد داك المسقه اللي وريتكم هادوك واحد ستيكرز كيكونوا كيتباعوا ديال الضفار انا شديتها كتشد شويه الماء دافي كنديرها فيها كديرها فيها واحد 1 مينوت 1 مينوت هكا ولا ما كاملش كاع بار سكوند صافي وكنلصقها بحال هكا. سمحوا لي شي مرات ما كيبانش لان ما كنتش كنشوف واش كيبان ولا لا. صافي المهم كنثبتها على الضفر كي بحال هكذاك وعاد كنجيب واحد بابير وكنمسح شي شويه حيت كيكون داك لصقه فيها الماء وانا خاصني ندير طوب كوت جيل دوز ما خاصش يكون يعني ما خاصش يكون الماء. دابا كندير هذاك الطوب كوت وكنشد واحد الجليترز وهذوك الجليترز قري يعني شكل اللون ديالو نقري وكندير شي شويه من الفوق شي شويه من تحت غير باش كيجي شي شويه هذيك باش كيجي داك ستيكرز كيجي زوين شي شويه مع هذاك الجليتر. صافي ومن بعد غنديرهم في اللامب ينشفوا ومن بعد ما كينشفوا لينا كتكون هذه النتيجه البنات. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. داك الزيت ديال الجناب تاع الضفار كنتمنى يكون الفيديو عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا معايا لايك وما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم كل جديد واذا ما عجبكمش ديروا ديزلايك حتى هي مزيانه. شكرا بزاف وحتى المره المقبله ان شاء الله. باي باي.